السلام عليكم ليكيب، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جانا لكم فيديو جديد، فيديو ستوري. قبل بداية الفيديو بداية المقدمة حبيت نقدم لكم الشكر تاعي. ميرسي بزاف على 2000 مشترك في القناة، شكرا بزاف يا خوتي من القلب، والعقوبة ل10,000 متابع ان شاء الله، ونقدم لكم اكثر واللي كل ما هو مفيد على لعبة فري فاير. واذا كنت اول مرة تسمع صوتي ولا تشوفني هنا في اليوتيوب يا اخي المشاهد، لا تبخل عليا بلايك ومتابعة وتفعيل الجرس ليصلك كل ما هو جديد على لعبة فري فاير، لاني راني نحط لي فيديو نتعب عليهم بزاف ونحطهم لكم، وراني نحط لي فيديو متعوبين عليهم، يعني راني نتعب باش نفيدكم ونحط لكم وباش تتفرجوا يا خوتي. راني طولت عليكم شويه في المقدمه، يلا ليكيب نخليكم مع الانترو ولا تسقاو. يلا يا ليكيب، عدنا لكم في هذا الفيديو يا اخواتي المشاهدين. راح نوريكم قواعد وطرق للفوز بويا في كلاس سكواد، وكذلك في نفس الوقت راح نوريكم اخطاء التي يقع فيها اللاعبون، يعني اخطاء عشوائيه، اخطاء تافهه كذلك من ننصحوها لهم. ويلا ليكيب نبدا في الفيديو ما نطولوش وليتس جو. اول خطوة الشخصيات. نعم الشخصيات خطوة مهمة جدا، لازم لك تلعب بكرونو. كرونو شي يدير هذا كرونو، يلا معنا نشوفوا واش يدير. نحن ليكي في جيم كلاس سكواد فايزين 2-0. كيف تساعدك الشخصية في البوش؟ شوف كيف بوشيت، يلا هاني طيحتها عادي يا خوتي. شخصية تفيدك في البوش، تفيدك كي تكون يعني ما بيكون معك تلج، تساعدك تاني هكا يواجهك خصم ولا دير هذيك الشخصية وتساعدك يا خويا العزيز. الشخصية الثانية واللي هي كلا في الخطوة الثانية راح تعرفوا واش يدير. الشخصية الثالثة واللي هي ماكسيم كامل راكم تعرفوا واش يدير، يعني يعمر لك الدم بسرعة، يعني تكون فايتي مع سكواد ولا تكون هارب من الخصم ولا يعني تقدر تعمر دمك بسرعة وتزيد تكمل تفايتي. الشخصية الثالثة واللي هي موكو واللي هي اهم شخصية في السكواد، يلا نشوف مع بعض انا واش تدير. شخصية موكو تساعدك لما يكون سكوادك كامل غالقين المايك وانت تكون فايتي مع سكواد ولا تكون فايتي مع خصم كيما راكم تشوفوا، يعني سكوادك كامل يعرفوا بلي راكم فايتي، وتساعدك تاني باش تعرف الخصم تاعك وين راه. يعني شخصية موكو تساعدك كتير في السكواد وتساعدك بالنسبة لك انت. الخطوة الثانية لما تكونوا في الجولة الاولى، واحد فيكم ما يشتري سلاح يلعب بوكس. واحد فيكم انتوما كامل سكواد روحوا لعبوا بلي سلاح اللي تحبوا، جي دي زويت ولا ام 500، ولكن واحد فيكم في السكواد بيلعب بوكس ويروح يغدرهم. شوف كيف راح تفيدك هالشخصية بوكس. بقاو معايا دقيقة. نخلو الاصدقاء، تخلي اصدقائها ليك. هو مفايتي وانا عطيته بالبوكس، يعني تغبنوا كتير لما يكون صديقك مفايتي معاه وانت تروح تضربوا بالبوكس. ليك هذا كيفاش حندير له؟ اصبر دقيقة. هو مفايتي مع صديقي بالسلاح وانا بالبوكس، يعني تغبنوا، يعني ما عندوش كيفاش يدير ليك. والان يا اخوان الاخطاء التي يقع فيها جميع اللاعبون، يعني تصرى واحد اليامات هكذا شي خطرات كامل تصرانا، وهذه كامل نديروا هذه الاخطاء. يلا معنا نشوفوا هذه الاخطاء كيفاش دايره. اول خطأ واضح يا ليكيب، هي لما تكون يعني حاب تواجه الخصم وتفعل مهارة الشخصية. يعني هنا درت خطأ كبير، والشخصية هذه يعني ردوها طول باش تتعمر هكذا باش تعاود تستعملها، والان راح تضيع منك مهارة الشخصية مثل ما انتم شايفين. يعني مستحيل تقدر تفايتي بلا مهارة شخصية. الخطوة الرابعة هي انك لما تكون في هذه الخريطة اسمها خط الاستواء، لازم لك تبقى ديما ورا صحابك، لازم لك تبقى مديفوندي ليهم، ما تروحش تصدم معاهم ولا تبوشي معاهم، هما يروحوا وحدهم وانت تبقى وراهم. تجي هنا تصعد فوق هذا المنزل اللي هنا، دقيقة يا خوتي، ليك مثل ما انتم شايفين تصعد فوق هذا المنزل وراح يبان لك الخصم، اي خصم فايتي مع اصدقائك راح يبان لك، وتساعدك هذه البلاصة لما يكون عندك سلاح AR ولا اوام ولا تساعدك كتير هذه البلاصة. ومثل ما انتم شايفين ليك قاع البلايص يبانوا لك في الماب هذه. الخطوة الخامسة هي لما تكونوا في هنا في بوشينوك،
يعني لا تكونوا رابحين وكاع، يعني تقريبا سكوادك راح تكون عندهم امل باللي راح يفوزوا ويروحوا يبوشوا كامل، يروحوا يصدموا لذاك البيت المنزل اللي قدامنا. انت واش دير؟ انت لا تبقى وراهم وتبقى تروح تعس هذاك المنزل، اذا يقدروا يضربوك ولا لا كش واحد راه تما. اذا ما لقيت واحد روح اجري ديريكت، اطلع هنا الفوق، وهنا راح تكون من مدافعين الفريق، يعني الدفاع السكواد تاعك دافع عليها. شوف كيفاش منا يبانوا له كامل سكوادك مفايته، وانت كش واحد يقدرهم ولا راح يبان لك ديريكت، يعني انت راك فوقهم. ولازم بس لازم يكون عندك الثلج هنايا، قادر واحد يكون في الدار ولا يقدر يضربك يعني ويطيحك، اللي كما انتم شايفين يعني ما يقدرش يضربك تغامن وانت كي تكون الخطوة السادسة واللي هي يعني لما تكونوا مسكرين المايك على الأقل تقدر تستعمل هذيك إتباني اللي في اللعبة ساعدني تم رصد العدو، تساعدك كتير كما راكم تشوفوا. كن صبورا، بزاف صوالح تساعدك زعما باش تفهم مع صاحبك. الخطوة السابعة واللي هي الخطوة الأخيرة، لازم لك دائما تكون وراء الخصم، مثل ما انتم شايفين الخصم قدامك وهو ما شايفك، وتقدر تغدروا بأي طريقة، هيد أصفر كما تحب، وهكذا راح تكون عملت شيء جميل في السكواد، يعني تعاون سكوادك بأكثر سهولة. لك هذا ما شفتوش اهبط. مثل ما انتم شايفين يا ليكيب ديما تكون غدار وهما مش شايفينك وهما لاهين مع صاحبك، ليك هذاك ليك ليكيب، وهكذا راح تفوزوا بالنصر باسهل طرق. وهنا راح نكون قد كملنا مع الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله تكونوا استفدتوا من عندي شويه. يعني قدرت نوصلكم القليل من المعلومات البسيطه والاخطاء التي كانوا يقعون فيها اللاعبون. يعني هما يوجد كثير من الاخطاء ويوجد كثير من الخدع في كلاس سكواد، ما قدرت نوصل لكم كل هذا الخدع وكل هذه المعلومات، ولكن صدقوني يا اخواتي اذا طلع هذا الفيديو فوق 2000 لايك صدقوني راح احط لكم كل خدع وكل معلومات على لعبة فري فاير وفي الكلاس سكواد. وش راح نقول لكم؟ تهلاو في رواحتكم وشكرا على المشاهدة.